السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله كامل تكونوا bien. Bon خاوتي العزاز، اليوم commande ماشي normal، vrai ماشي normal، و j'espère ان شاء الله ما تزيدش تتعاود عفايس كيما هادو، parce que commande كيما هذه طيح لك قدرك، واذا طاح لك قدرك c'est bon، الخدمة ما تزيدش تخدمها. T'imaginez l'équipe، رايح من شرشال للقوراي، عيطت لي واحد la dame، قالت لي خويا عندي واحد la commande روح ديها لي هكذا، عندي واحد la commande روح ديها لي من القورايه. OK ماشي problème، ابعثي لي localisation ديالك. D'accord ماشي مشكل، بعث لي localisation، démarrit ورحت للقورايه. وصلت دوكا، وصلت للقورايه، عيطت لها في تليفون، قالت لي خويا تقدر تطلع لي؟ قالت لي parce que راني شو راني وحدي في الدار، قالت لي ما كاش كيفاش نخرج. قلت لها d'accord، واش من ال bloc راكي فيه؟ Bloc D، اطلع لي quatrième étage. طلعت ال quatrième étage، وصلت ال quatrième étage، عيطت لها، قلت لها مدام تقدري تخرجي عندي؟ قالت لي d'accord راني خارجه. خرجت عندي، ايوا واش تقول لي؟ قالت لي دوك نجيب لك la commande ديها. OK راني نستنى. واش تجيب لي خوتي؟ واش تجيب لي؟ والله يا خوتي يا بالك بلي تشوكيت، لا غير مخي دار erreur، vrai دار erreur. واش جابت لي؟ جابت لي sachet تاع la poubelle، قالت لي هاك ديه رميهولي. عباك بلي تشوكيت، والله غير تشوكيت يا خوتي، اقسم بالله غير تشوكيت. جبتيني من شرشال القورايه باش تقولي لي ديري ال sachet تاع الكنيس تاع حاشاكم la poubelle رميها لي. هذه normal؟ هذه logique هذه؟ قلت لها مدام، قلت لها انا نخدم، انا livreur، انا ماشي زبال ولا حاشاكم ولا كيما نقولوا خدامين اللي يخدموا في حسا كيما ما يقدروش يديروها. عباك بلي طيحتي لي قدري يا مدام، والله طيحتي لي قدري، ما كنتش نستنى فيها انا هذه كاع، والله ما كنت نستنى فيها. وكي جيت قلت لها بدي خلصيني، c'est bon خلصيني وخليني نروح، ما نديلكش انا حاشاك الزبل تاعك ما نديهولكش. قالت لي انتم كيفاش؟ قالت لي تمسخروا بيا، قالت لي ديروا تعدد الخدمات. ايه تعدد الخدمات، بصح ماشي ندير لك الكنيس تاعك، انا كنيس تاعك راح نجي نديهولك. يبدي logique، كوني logique madame، ولا كوني يا مدام، يا مدام كوني logique، ولا كوني logique، ماشي هكذا الناس دير. انسان شوية احترام وشوية قدر. Donc انا باش ديروا هكا ديروا عفايس كيما هادو بالعاني هكذاك ما حبش تخلصني. قالت لي normalement livraison 30000 ل 40000. قلت عطي لي مدام، عطيتي 150000 تاعي خلينا نروح. عطي لي 150000، جبتيني من الشرشال القورايه باش تقولي لي ديري حاشاك ديري زبل رميهولي. عطي لي 150000 وزبل تاعك خليه عندك ما نديو. اسمحوا لي على كل حال، الله اكبر بالحق وما نديرلكش سوا الحق، وكيش حبيتي تفهميها افهميها، وحنا خدامين les livreurs ماشي تمسخروا بينا كيما تحبوا. وهذه هي خوتنا، رانا خدامين وماذا بينا صوالح هذو ما يزيدوش يصراو مع les livreurs. والله غير عييتونا كاع، والله غير عييتونا. السلام عليكم.